السلام عليكم اخويا، ناسنا وحبابنا جملة. اخويا تاني معروف اخويا سيف، والحمد لله الناس الكل تعرفنا وتحبنا اخويا. وذا اخونا احمد ال boxeur، ربي يبارك له. وعندنا اخواتنا في الكوميتا، فارس ما جاش، وعندنا فؤاد فولا، ربي يرد غربته على خير. وعندنا كبيشاتنا وعندنا دنيتنا وعندنا شيختنا وعندنا عالمنا. هذا يا اخويا كنا نصوروا مع اخونا سنايبر، كبشنا سنايبر، فهمتني ولا؟ عامل ستة تراح، بطل جندوبة في الرعاونة، عامل 9 شهور رباط، 5 تريحات في 5 شهور. وفي وسط نوفمبر اللي فات معناتها عمل الطرح السادس، ربحها خونا وجدي فيدال تقريبا 90 كعبة. كبش معناتها فرض روحه في البطحة من اللي هو صغير، يعارك صغير في فمه 4 سنات، معناتها مازال كي بزغ في الزدوسية. واحمد يزيد يحكي لنا عليه شويه، خونا احمد. السلام عليكم. هذا غرامنا وهذا عيشتنا، نقوموا ونمشوا نخدموا على رواحنا، نروحوا نتلاقوا بالكبيشات، نعملوا جو. كل واحد وغرامه وين جات في الدنيا ذي. بليتنا جات في الكبيشات، في الحيوانات، نحبوا الزوايل الكل، الهوايش الكل نحبوهم. غرام واحد يوزر الكبيش كيما كيك، يعمر راسه كبيش كي يعلفه ويقعد يوزر له. هو سنايبر غني على التعريف ونزيد نعرفوا به. كما قال خونا شاقي، زاد تريحات، كان عنده مغرمه بريمه، كان عند خونا التاقي في جندوبه، بعد خذا خونا رامي الغريبي، بعد جاء عندنا احنا لسوسه لهنا. ان شاء الله نشيخوا به اكثر ونردوا بطل تونس ونشيخوا على الهيشه ونشيخوا على الغرام. وكما قلنا كل واحد بليته وين جات، لا عندنا لا فساد لا عندنا شيء. نقوم الصباح نعلفوا الكبيشات، نخرجوها، نجزوهم، كل شيء نعملوه وحدنا، صنع محلي. هذا غرام من خويا الشاقي، فهمت؟ وذاك الغرام، وديما احلى غرام واحلى سوسة الكل كي. وتحية لخونا فؤاد قمر برا، فهمتني ولا؟ معانا في الكوميتا. اخونا فارس مش موجودين، حبيناهم يكونوا معانا، ما انا وحدنا وشاقي اليوم، والحمد لله. خونا حسام زاد. حسام. قدموا لكم سنايبر، هو غني على التعريف لا محال. سنايبر جاي سنتين على الحم الجبل، عنده تو بالضبط رباط 10 شهيرات، عامل 6 تراح في البطحه réel officiel موثقين، واخو بطل جندوبه في الرعاونه، لاعب معك باش بريمه، جايبينهم من عند خونا التاقي. اول ما ربطوا خونا التاقي جابهم من الجبل سنتين، ربطوا شيخ عليه، شيخ عمر بيه راسه، واخذين احنا اش نعمروا بيه راسنا، واخذينهم من عند خونا رامي الغريبي، ان شاء الله ربي يبارك له ودنا بيه وانا شيخي، وذاك غرامنا وذاك شيختنا. عشاق الدنيا عقولهم مسلوبة. تو عامل 6 تراح ما يفوتش ال 50 كيلو، بين 39 40 47. هذاك الفرناني، فرناني الحر ما يفوتش ال 50 كيلو. هذه الراتسة ذا الفرناني التونسي الحر الأصيل، وذن كعبة بقلاوة، البعبوس كركرة، الصوفة ما تحكيش، الدماغ ما تحكيش، هاو معناتها وصفه الكل عليه الكبش. دم. معناتها صحيح، دم صحيح، مش كروازي. وصفه الكل عليه معناتها. وكاو خويا. عشاق الدنيا عقولهم مسلوبة والدنيا خضرا زينة ومطلوبة والطبل يدوي والشطيح يدوخ والحفلة حمرا والسرد منصوبة. راهو فرناني ظريف، race pure، الرادسه ديما الرادسه، شعارنا الرادسه، والحمد لله يا ديما ربي. صحيح، ديما نلوجوا على الحاجة الراتسه، ديما الحاجة نظيفه، نلوجوا على النقية تكون فيه المواصفات الكل، كان المواصفات نتاع الفرناني اللي جاي من الجبل، حاجة تكون نظيفة ومزيانه وشبابه valeur، يكون كبش de valeur. على ذاك على شنو نلوجوا؟ valeur كراتسه ككل شيء. حتى كي خذيناه راهو 6 اطراح، معناتها 6 اطراح بال carte grise كما نقولوا نحن، ال B3 وال B2 معاه معناتها. موثق وقتها جاي. الكبش نعرفوه من اللي هو رعواني بسنتين، معناتها علوش. قعدنا نتبعوا فيه وقعدنا شيخنا بتراحه، فهمتني ولا؟ عمل 6 تريحات كاو خويا، واحنا مازلنا كي خسرنا كبيش، مازلنا كي خسرنا كبيش، كان نحبوه ياسر ويعز علينا ياسر، ربي يعوض علينا فيه. وجبنا سي سنايبر هذا يا خويا، ان شاء الله باش نرتحوه عويم، يزيد يربخ في عمره، يزيد يربخ في رباطه، يزيد يحبنا كما نحن نحبوه. ومن بعد ان شاء الله معناتها طموحاتنا بطولة تونس ان شاء الله. ودخلت معاهم هي نوبة. يعرف كيفك باش الكل خويا، شعير، فول، شوية قطانيه، شوية عدس، شوية دنيا، فهمتني ولا؟ مصيبة. والقرد والماء jour، قرد وماء ذاك. قرد وماء. نهار الكل يقعد يعرف قرد وماء. حتى في جرته، حتى في خروجه، فهمتني ولا؟ قرته بحذاه، ماه بحذاه، يشيخ الكبش. نحاولوا باش نسيوه الوجيعه نتاع الستطراح، نفرحوا بيه ويفرح بينا كما هو فرح بينا بالاطراح، احنا نفرحوا بيه في علفته، في نظافته، في دنيته. 2025، مارس 2025 نبداو يرجع سنايبر للبطحه. وعندنا راهو عندنا الكباش اللي قاعدة تحضر ان شاء الله، فما القدام فما بطحه خالف سنايبر، فما كباش قاعدة تحضر شو نشيخوا بها هاكا في المخزن محطوطين، وعندنا كباش اللي في الخفاء مخبين قاعدين يكبروا، وعندنا اولاد كبيشاتنا زاد شيخين عليهم غرام غرام كامل، عندنا النعاش وعندنا السروح وكل شيء بالسترة هو يقول. وان شاء الله البطحه على قريب والغرام والكباش هذا جبناش نفرحوا به ولاد حومتنا ونشيخوا عليه. هاك تشوف فيه في الجردة نهار الكل كما نقولوا شنو نعملوه، دلول الحومه، الدلول نتاعنا ديما في الشارع، ديما في الجردة. فذيك يا خويا هو ذا الغرام تراث قديم، تراث قديم برشا برشا برشا. احنا قاعدين ذا تراث presque من 76. التمبري نتاع تونس فيه راس كبش معناها. هو التمبري كما قال لك نتاع تونس، يعني التراث نتاعنا التمبري القديم نتاع تونس راس كبش، فهمت؟ ذا تراث قاعد ما نحبوش يموت، قاعدين نحيروا فيه في سوسة، قاعدين نحبوا ولادنا ولاد ولادنا يتربوا بيه ويعرفوه. برشا عباد تعرف ان شاء الله الغرام هذا، وجا معروف الغرام هذا برشا، مازال باش يتعرف اكثر ان شاء الله. واحنا بطبيعتنا بعد البوكا والغزول معناتها ما ربي يعوض علينا في البوكا والغزول، معناتها بعدهم هما معناتها ما جينا حتى بطل الحومه، ما زلنا معناتها ما عملناش بطل. الحمد لله انا جبنا بطل من جندوبه، وان شاء الله باش اللي ما عملوش البوكا والغزول ان شاء الله باش يعملوا سنين. عندنا جنود الخفاء وعندنا الرعاونه وعندنا الدنيا معناتها، فهمتني؟ عندنا كل شيء. اللي بطبيعته اللي باش يقصدنا معناتها ماهوش باش ماناش نرجعوه. نحن نلوجوا ديما على الكبش الرادسه كيما كباشنا معناتها، باش نسيبوا رادسه في رادسه، ما نسيبوش رادسه مع كروازيه، ما نسيبوش معناتها، نحبوا نشيخوا معناتها، نشيخوا بدماغات في البطحه، وما يهمناش نحن في الكباش كي تبدا مالي الكبش معناتها ناس مغرمه وتبارك الله عليهم وصحابنا واحبابنا ونشيخوا عليهم، ما تجيش اعوذ بالله بيناتنا، فهمتني ولا؟ والغرام هذا بطبيعته دخل في الدم، ولات كما نقولوا عادة، واحد لازم يقوم الصباح كما يغسل وجهه، يقوم يرى لك بيش، يرمي له طرف قرد، يجربه، يعمل له عنقره، يخرجه، ولات حاجة في الدم، ولات كما نقولوا ادمان. فما عباد كل واحد، فما عباد مبلي بالراميه، بالشيشه، بالسهريات، احنا مبلين بالكبيشات، خرجوا الكبيش نحطوه في الجرده يتشمس، نغزلوا كيفاش يزيد على عينينا. غرام ولا حب ولا حاجة، عشق ولا عشق فك الهيشه هذيك، كل واحد بالي وين جات في الدنيا هذه. غرامنا ذاك الغرام، وغرام يبدا مع خويا شاقي من الاول ما دخلنا الغرام 2019، دخلنا له واحنا الغرام هذا اول 2019 غرام دخلنا في الغرام، جبنا كبيش اسمه سكوبا، حيرنا احنا الغرام لنا في سوسة، جبنا كبش عملنا بيه طرح طويل شيخ المغرمه الكل، وبدات الرحلة نتاعنا ولات كما نقولوا حاجة مشتركة بيني وبين الشاقي، ودخلنا معنا تو خونا فؤاد قمر وخونا فارس وسام، وانا شيخين بغرامنا وعاملين جو، وان شاء الله ديما وان شاء الله ديما ملمومين في الخير وبالغرام، وما عندنا حتى شيء، لا عندنا لا فساد لا شيء، كان غرام بليتنا في الغرام هذيك. الحمد لله الواحد جات بليته في الغرام اخويا، كبيشات شوية كلاب حاشاك، فهمتني ولا؟ نشيخ ونعيشوا اخويا في عالمنا اخويا، نبعدوا هكا من ال monde، نبعدوا من ال monde نتاع العباد ومن ال monde نتاع انا راكشين مع حيواناتنا، مع كباشنا، مع احبابنا ومع اصحابنا نشيخوا. انت خويا جيتنا على غفلة، ولا رانا معناتها خرجناه المربط الكل هنا، ولا وراك ريت معناتها. متعت عينيك، والعباد حتى من بعد كي تتفرج تمتع عينيها بالرادسه معناها. وبلاش نحكيو في نقطة صغيرة في الغرام، فما برشا عباد ما تعرفوش الغرام هذا، ثاني يتفرجوا على الفيسبوك ولا تعرضهم كبش، يقول لك حرام يعركوا في الكباش وحرام، راهو اللي عندهم هما غريزة نتاع عرك، هما اصلا الكباش في وقت الشتله في الجبل يبداو يتعاركوا، واحنا déjà مبعدينهم على برشا برشا مخاطر، واحنا نداويو فيهم ونراعيو فيه الكبش، ونصرفوا عليه في فلوس، راهي فلوس، راهي الكبش هذاك صوم ويعلم بك ربي، راه غير ما نحبش نحكيه وما نحبوش نظهر، الكبش هذاك مشري برشا فلوس، والعلفه غالية، العلفه غلات، كاك تشوفوا تونس الشياح ضاربها القحط، العلفه غلات، نصرفوا في دم قلبنا على الحيوانات، رانا ماناش نعملوا في حاجة كما نقولوا حرام كما تراو فيها انتم، فما حرام صحيح هو كاديا ككل شيء مكروه، مش حرام مكروه، رانا مش قاعدين ناخذينهم نعركوا فيهم هكا، احنا مش مشكلتنا باش نعركوا ولا كباش، كي ناخذوا الهايشه نراعيوها ونداويوها ونطبقوها عن طريق الطب البيطري ونلقحوا لها ونوكلوها احسن علفه وانظف علفه، بعد ساعات الماكلة ما ياكلوهاش احنا ياكلوها هما، الحاجة ما ناخذهاش نروح ناخذوها للحيوانات، هذاك كي يمرض يعني ما نرقدش الليل مثلا، خويا شاقي ما يرقدش الليل نقعدوا نداويه، احنا مثلنا كبش ذكروا الجونتا يبكي بالدموع، يبكي عليه شاقي يبكي عليه بالدموع الكبش، فهمتني ولا؟ وجددنا ونحبوهم راه بقلب ورب، وبرشا عباد كما قلنا راهي اللي تقول حرام واللي ما تعرفش ولا غرام مش متعمقه فيه، تجي تشوف، تجي تعيش معنا وتشوف كيفاش نصرف عليهم، كيفاش نأطروا فيهم وين نحطوا فيهم، وهذه المسياب والكومباوات راهو اول ما نشوفوا الكبش توجع ولا شي ضر نوقفوا نشدوا عليه ونخسروه ونبعثوه للسروح، من بعد مش نخليه لين يموت الكبش ولا لين تصير له حاجة ولا يوصل بالدم، اقل مسه تصير فيه نخاف عليه، عبارة قلبك يدق عبارة ولدك هذاك قاعد يعارك، وذيك غريزة فيهم هما، مش احنا نعركوا فيهم، هما غريزة دوب ما يرى الكبش الاخر يحب يعاركوا في الجبل، يبداو بال20 كبش بعضهم يبداو يتلاطخوا ويتعاركوا لين كبش يموت، احنا نجيبوهم ونطروهم كي ال boxe، هذا sport de combat، sport de combat في الحيوانات، وراهو الكبش كي يضرب الراس في الراس ما يتوجعش كيما تتصوروهم انتم، راهو هما ذيك الغريزة نتاعهم العرك، دوب ما روه توجعه باش يخسر نشدوا عليه الكبش ومن بعدو على كي دوب ما نحسوا ان المنافس الاخر اقوى منه وكاهو نحسوه اقوى منه نشدوا عليه ويزي ونباركوا لصاحبنا، والخسارة والربح كيف كيف، وقبل كل شيء غرام، قبل العرك وقبل البطحه راهو غرام، فما تقول صاحبنا اللي يربحنا نبوسوه منا ومنا ونقعدوا نفرحوا له اكثر ونطبعوا له كبش ونحبوا له كبش ونباركوا له، خاسرين ولا رابحين رانا نفرحوا، ولا عندنا لي مشاكل في الغرام هذا ويعرفك كان بالرجال، فما الطبيب رابط، فما المهندس رابط، فما الكل العباد الكل رابطه الكباش توا من الطبقات الكل، الغنية الزوالي المتوسط كلها في نفس الغرام، شيخه عامله جو ما شاء الله، فما الاف رابطه كباش، وعندنا الاف الكباش في سوسة وملايين الكباش في تونس، presque تو في تونس العاصمة في كل دار تلقى كبش 3 4، في بلاد العربي في كل دار تلقى عندنا كبش، فهمت؟ سوسة تو ترشق ان شاء الله بالغرام، وان شاء الله ربي يهدي الناس الكل ويصلح الحال، واحلى غرام واحلى دنيا واحلى بلاد العربي واحلى سوسة الكل واحلى خويا شقي، ان شاء الله ربي يداوم عشرتنا في الغرام هذايا، وان شاء الله ديما فرحانين. نحن نحبوا نقدموا فيه معناتها الغرام، معناتها نحبوا نبعدوا به البعيد، نحبوش مثلا نحبوه كما كان قبل، كما نعملوا تاع ازين كبش، احسن جزه، احسن، نحبوا نعملوا هكا مسابقات، نحبوا نعملوا هكا، نحبوا نعملوا برشا حاجات معناتها في الغرام، ما نحبوهاش معناتها كان مثلا مسياب وقلاوات ونطيح وعركه كباش، معناتها نحبوا نعملوا نشوفوا نعملوا مسابقات نتاع احسن جزه، نعملوا مسابقات نتاع شكون احسن يشفر، شكون احسن كالوات تنظيف معناتها عنقره، قرن، شكون ازين كبش، قرن ازين كبش، فهمتني ولا هكاك معناتها باش نقدموا بالغرام. sinon خاطر فما عباد معناتها تحب تقدم في الغرام، فما عباد معناتها تحب تمشي وتوخر بالغرام معناتها، وربي يهدي الناس الكل وربي يهدي الجميع، واحنا نحبوا كان الشيخ هكا هو الشيخ هو الغرام هذاك نقعد بعدها صاحبي سيف ونحكيو على الغرام ونراو الكبش علينا كيفاش قاعد يكبر، كيفاش قاعد يزيد، وكيفاش قاعد يتحسن، نفرحوا نشيخ. وهذيك الشيخه فهمت راهي مش حل السرة تلقى عرك ولا احنا كلوشارات، برشا عباد تقول لك رابطين لك باش كلوشارات وبانديه وفساد ويعاركوا في الحيوانات وين المؤطرين للحيوانات وحرام عليهم. راهو هذه شيخه غرام قبل ما تكون بطحه، اخر حاجة البطحه، اخر بعد ساعات تربط كبش تقعد رابطه عامين وتصرف عليه في برشا ملايين وما تهبطوش للبطحه، يكون مش حاضر للبطحه، يكون ما مش مستعد انه يعمل combat، نقعد نصرف عليه حياته الكل كي ما نهبطوش للبطحه. مش لازم نعاركوا، بالعكس نجيبته من الجبل باش نداويوه ونعطيوه اكثر من حقه ونعطيوه. من بعد تجي الشيخه كي نلقى صاحبي نظيف، نلقى ولد حومه نظيف عنده كبشي رادع كبشي، نفس مواصفات، نفس ميزان، نفس راتسه، نسيبه نشيخه. اول مرة كبشي يتعب نجم نشد عليه، اول مرة كبشي يتعب يشد عليه، وذاك الغرام وذيك الشيخ مش عارك ومش مشاكل. راه حتى معناتها اخونا فؤاد رابط معانا، معناتها هو في الغربة، معناتها كل يوم معانا بالتليفون، يشوف الكباش، يسال على كباش، وكي يبدا بمقدوره معناتها حاجة معناتها يلزمه باش يبعثها هو من برا، معناتها يبعثها هو من برا. وقت اللي معناتها يحب معناتها يشيخ نخرجه كل يوم معناتها الكباش، ويشوف الكباش تمشي وتجي وتلعب في البطحه. هو شيخ واحنا شيخين والناس الكل شيخين. اخونا حمدي زاد يصور شيخ تو. كما قال لك، فما عباد من برا، فما عباد تعيش البرا مغرومه، مشكلتها تفرج تحب. فما عباد حتى من برا مش يرى فيه قدامه، يرى فيه في التليفون. الكبش كثر العشق، ولات محبة لكل الحيوان هذاك، ولات القلب نتاعو يعشقه، يحط في فلوسه على الكباش يعيش البرا. تو انت تقول قايل هذا انسان يعيش البرا عنده حياته الخاصة، علاش يتبع لك في الكباش؟ غرام يا اخي. هو البرا يعمل في المشاكل ولا في العرك ولا يصيب فيهم في البطحه يتعاركوا، يشوف فيهم كيفاش يعرفوا، يتبع فيهم معانا. واحنا كوميتا رانا كبيرة، خمسة من الناس قاعدين نربطوا في الكباش، عاملين جو شيخين، نحطوا في فلوسنا فيهم. وال résultat هي راهي ال résultat مش انه كبش يعارك، ال résultat كي نشوفوا كبشنا مزيان في صحته 100%، في الصحة نتاعو تكون على عافية وطيبه، هذاك غرامنا وهذاك شيخنا. كيما احنا خونا فؤاد خويا معانا بالتليفون، كيما زاد فما خونا معين مع الفلاقه، خونا فهمي قمر وخوه فرحات قمر معناتها مع قاع والرباع. قاع والرباع. معناتها برشا عباد راهي من برا معناتها شيخه بالغرام. البعض منهم عاملين راني. برشا groupات. برشا groupات عندنا في تونس. تحب تحصر تونس ولا سوسة كاو؟ en général تونس كاملة رابطه، فما ما فماش، فما الاف الاف groupات، الاف العباد رابطه الكباش هذوما كان مش ملايين. في سوسة برك عندنا يعني presque في كل حومه، في كل حومه فما ولات جمعية نتاع كباش، في كل حومه تلقى كباش. والله توا قاعدين يركحوا فيها، قاعدين يردوا فيها امور قانونيه. قبل كانت عندنا fédération وكانت عندنا جامعه، فهمتني؟ كانت عندنا fédération هي كما نقولوا اطر الحيوان، وولات بطولات يعني بالاجازه. بس كل كبش عنده الاجازة نتاعو، licence نتاعو فيها تصويرته، قداش عمل تراح، قداش يوزن، مع شكون شي صافي. تنحات الجامعة ذي، تحلت، تو قاعدين يحسنوا باش يعملوا جامعه. déjà فما groupe تبنى الحكاية ذي، قاعد يصرف من الجيب، وانا قاعدين نشوفوا فيها شنية. بقدره ربي تصير جامعه مزيانه وكامور قانونيه. هي مش مشكلة قانون ولا مش قانون، مشكلة ان هي ما تكون ما فيهاش مشاكل وغرام نظيف، وحتى كي نسيبوا يعني ما باش نقلقوا حد، عاملين جو نسيبوا نضحكوا ونلعبوا ونروحوا على رواحنا. قبل كانت امور قانونية يعني فما كل شيء، توا تنحات الجامعة تحلت، قدره ربي باش ترجع وباش يولي الامور قانونية 100% ان شاء الله. حتى نحن معناتها شيخين ديما معناتها نشيخ ونحاولوا معناتها ال maximum باش نعملوا الحاجات اللي كانت تعمل فيهم الجامعه، معناتها المرادعه، الميزان، معناتها ال taille، باش معناتها ما نظلموش الهوايش. وان شاء الله ديما شيخين، وان شاء الله ديما عامر اخويا بالحلال. وبلادي وحضاري ضيعني.